مساكم الله بالخير، شلونكم طيبين؟ والله طالعين مع اخوي ابو احمد. حبيبي مساك الله بالخير، شلونك؟ طيب، منور منور يا بعد عمري. شو الحركات، شو الفخامة، شو النظارات، شو الترتيبات، بعد عمري والله يا ابو احمد. الله طالعين نجيب غدا، بس في حبيت اقول لكم شغله. سيارة اخوي ابو احمد موديلها كم ابو احمد؟ 20 2020 لاند كروزر، ماشية 42,000 بس. الرجال بيبيع على السوم، على السوم. هذا رقم ابو احمد. لا لا ايش على السوم؟ توك عدد، انت ايش فيك؟ مخك مشكل لك انت. ايش فيك؟ توك تسولف وابو احمد وطالعين مع ابو احمد، بتبيعني سيارتي؟ مو بتبيع انت، مو بتبيع ابو احمد. من قال لك ببيع؟ من قال لك ببيع؟ من قال لك؟ كني سمعت انك بتبيع. من انت مؤلف من راسك ذي ترى. مو بتبيع يعني؟ انت مجنون بس مو بصاحي انت. انت مجنون. انا بعلمك الحين. اصبر اصبر اصبر، حول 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 مريضي حول. ايش فيك ابو احمد؟ اقول لك حول ما دام النفس عليك طيبة. ايش فيك ابو احمد؟ يعني انت مو بتبيع يعني؟ انا اقول لك حول حول يا ابو احمد، خلنا نحط رقمك يمكن تجيب سعر طيب. شغل ما بايع، حول بس دقيقة بس خلنا اقول لهم كلمتين. ترى يا جماعة الخير الرجال بيبيع سيارته. لا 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 ما بيبيع سيارته، بس متثقل عشان تجيب له سعر عادل، يسوي على نفسه مو ببيع. هذا رقمه وتفاهموا معه. لا لا ضياء، انا قلت ببيع، تونا نسولف عدلين. انت مهنا عدل مجنون انت. حول حول اقول لك حول ولا تركب معاه بحياتك كلها. لا لا خلاص لا لا لا, لا. والله ما بحط رقمك، والله والله ما بحط رقمك. ايش فيك؟ خلاص مو بوايع انت، حول وياي خلاص. ما تبي تبيع الله يبارك لك، خلاص ما تبي. توك عدل، جاب مو في مخك سالفة السيارة. ابي افهم انت ايش في مخك. انا قلت يمكن انك لا تحب انك تبيع، بس قلت بقدم لك خدمة، يمكن انك تبي تبيع السيارة ولا شيء. شوف لك انت وراك خدمة، سيارتي حلالي تبي تبيعني اياها وانت راكب المشكلة فيها. ايه قلت يمكن يجيك زبون طيب ولا شيء، خلاص ما تبي تبيع انت. صدق انت مهنا حد، مهنا حد انت والله. عقلك ترى يشكل لك والله، والله العظيم عقلك يشكل لك. بس خلينا نمشي واللي طلعك خبر اصلا. خلاص خلاص لا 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 خلاص ابو احمد اصلا مجنون. يا جماعة الخير ترى اعتذر منكم. اخوي ابو احمد ركب حزامك، ركب حزامك. اخوي ابو احمد كنسل، ما يبي يبيع السيارة خلاص.